يلي سجدنا لك ونذكرك ونصوم ويسبحك حتى الحجر والظلالي. اغفر لنا ثم اكفنا الفرس والروم واجعل وطننا فوق فوق الاعالي. قصيدة شعرية ومع الشاعر حسين عكفي. اقول يا الله يا سامع دعاء كل مهموم، يا فارج الضيقات يا ذا الجلالي، يلي سجدنا لك ونذكرك ونصوم ويسبحك حتى الحجر والظلالي. اغفر لنا ثم اكفنا الفرس والروم واجعل وطننا فوق فوق الاعالي، وانصر صقور في السماء قد لها تحوم على الذي نفذ خطط للملالي. اللي علينا يرسل سهوم وسموم، احنا ورب البيت ما بان بالي بندك ارضه، ولا علينا ترى لوم دون الحدود رجالنا ودون الحدود اموالنا والرجالي. ومن بعدها يا نايب الشيخ باقوم، يا تاج راسي جيتنا بالجزالي، وانا على شان المطاليق باقوم واستاذنك ما دام جالي مجالي. بمثل اللي ذكرهم طير النوم من عيني وربي زي مقالي، وانا ملد وانا ولد من ينذكر دائم الدوم بالطيب والخوه وزين الخصالي. الوالد اللي ما نسيته ولا يوم، الصادق اللي ما يحب الجدالي، وانا على نهجه ولاني معصوم، والله يجمني معاك الغالي. وانا نسيتك يا كفو وانت شغموم، يا الحرب اللي ترتكي للثقالي، يا رئيس المركز ترى عندي حلوم، هي مطلب الجمهور ويضمنا لي. ارفع قصيدي ثم قيدها برقوم للي كلامه مثل حد السلالي، ويحقق المطلوبة لو كان معدوم، ويجيب ما نبغاه لو كان غالي. الاولى فالخطة ضيق ومعدوم، وان ما توسع ما بشد الرحالي. الاولى فالخط ضيق ومعدوم، وان ما توسع ما بشد الرحالي. والثانية لاجل المطر والعرب نوم، السيل بيشل البشر والحلالي. والثالثة نبغى نطاقات بوسوم، وما الحديقة ما بها لحالي. هذه مطالبة لابت وباقي علوم، قد جاك منها شيء واشياء توالي. واختامها صلوا على سيد القوم، شفيعنا يوم الحشر والمالي. فتعالى الله رب الخالقين، خلوي والمدى يعرفني، هاشمي منذ بدر وحنين، كان يا ما كان والأرض تنادي، فأتى الشعر شفيفا من فؤادي، وأتى الحرب لها فاستقبلته، وشد الشيح له من كل وادي. كان يا ما كان والأرض تنادي، فأتى الشعر شفيفا من فؤادي، وأتى الحرب لها فاستقبلته، وشد الشيح له من كل وادي. وعرار شيخنا شيخ القلوب، أسد ينبيك في يوم الخطوب، فله الشكر جزيلا أبديا، وله غنيت باللحن الطروب. وعرار شيخنا شيخ القلوب، أسد ينبيك في يوم الخطوب، فله الشكر جزيلا أبديا، وله غنيت باللحن الطروب. وإلى الأحباب في الدار أغني، وأناجيهم بأنغامي وفني، في شتاء خلوي يتهيأ، فاسمعوا الأنغام يا أحباب مني. وطني قد طاب لي فيك الغناء، وهنا قد شع للأرض الضياء، وهنا سلمان للمجد ينادي، وهنا الأرض تناديها السماء. وطني قد طاب لي فيك الغناء، وهنا قد شع للأرض الضياء، وهنا سلمان للمجد ينادي، وهنا الأرض تناديها السماء. وهنا يشدو على المجد محمد، وعلى الحد الجنوبي توقد، نحن أهل الله، والله تعالى جعل النصر لأتباع محمد.